لازلنا محلقين في سماء الإبداع، في سماء الشعر، ومع سمو العبارة وجزالة اللفظ والمعنى مع الشاعر رايد سعد العالي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير جميع. شكرا جزيل الشكر لكل من حضر من أجل رايد العالي، والله يجملني معكم إن شاء الله. يا منبر الإبداع جيتك فالوعد، يفوح صدري بالبيوت الوافية، ما جيت غير لهالمواقف مستعد، حاسب حساب البينة والخافية. ما أقول ما مثلي لكني مجتهد، والشعر ما هو بس وزن وقافية. لا أنتم ما أقول ما مثلي لكني مجتهد، والشعر ما هو بس وزن وقافية، لكن على ما قيل من يزرع حصد، ولاش لا ينفخ ناره طافية. هنا يطيب الشعر في رموز البلد، ناخذ ونعطي والنوايا صافية. يطيب شعري فالأسد ذخر الأسد، فيها المدايح جاتني متقافية. يطيب شعري فالأسد ذخر الأسد، فيها المدايح جاتني متقافية. هذا محمد سيدي وجه السعد، هذا محمد سيدي وجه السعد، له وقفة بقس المواقف شافية. ما مات والله من ذخر مثله ولد، ما مات والله من ذخر مثله ولد، أوصاف نايف وولده متكافية. لا انتو ما مات والله من ذخر مثله ولد، أوصاف نايف وولده متكافية. هذا وزير الداخلية معتمد، سلطة على قوم القلوب الهافية، سند ولي العهد يا نعم السند. لا انتو سند ولي العهد يا نعم السند، أقوى المناصب في يديه الضافية. مناصب ما تعتمد ليات أحد، مناصب ما تعتمد ليات أحد، ألا لمن ينعم بحنكة كافية. دون الوطن والدين ما يألو جهد، دون الوطن والدين ما يألو جهد، ياطى المخاطر ما يهاب القافية. يوم شيطان البشر قام وقعد، له نيتين وكلها متنافية. لا انتم الله ردع كيده ومثواه اللحد، واميرنا الغالي بخير وعافية. على حقود الفكر يعطف ما حقد، أمر بنصحه للعقول الجافية. درع لمن حلال صعبات العقد، يسهر لجل تهنى العيون الغافية. درع لمن حلال صعبات العقد، يسهر لجل تهنى العيون الغافية. واليوم حنا نحمد الله في رغد، شعب ومليك قلوبنا متصافية. مع القيادة كننا روح وجسد، ما نختلف طول السنين اللافية. وسلامتكم. لا هنتوا لا هنتوا، الله يعطيكم العافية. لا هنتوا. تستاهل يا الطيب رايد هذا الحضور الجميل، تستاهل الجمهور والذوق. نستمع إلى آراء اللجنة مع الشاعر مرزوق بن غازي السلمي، تفضل. مساك الله بالخير يا رايد. مساء النور والسرور. قصيدة جميلة، حضورك رائع ومشاعرك راقية، وهذا ما يستغرب على واحد من شعراء عتيبة. ولا عليك زود طال عمرك. يقول ما أقول ما مثلي لكني مجتهد. أنت والله فعلا مجتهد، ولكل مجتهد نصيب. الله يجملني. لا انتم لا انتم، الله يعطيكم العافية. هذا وزير الداخلية معتمد، سلطة على قوم القلوب الهافية. يعني كيف القلوب الهافية؟ أنا أول مرة أسمع التعبير هذا يطلق، يقول لك القلب الهافي. أنا أعرف أن الفعول الهافية. الهافي بمعنى على قولتهم بالعامية المولي، اللي يعني فيه خلل. صلي على النبي. اللهم صل وسلم عليه. القلوب في وجهة نظري أنا ما يمكن أقول القلوب الهافية، أنا أقول الفعول الهافية، الطبوع الهافية. القلوب الهافية ما تجي مثل كلمة العقول الجافية ما تجي. نسألنا لك التوفيق وقصيدة رائعة ونشوفكم راح القادم. شكرا للشاعر مرزوق. شاعر لاخي الحساني تفضل. رايد يمسيك بالخير. مساء النور والسرور. أنت اسم على مسمى، رايد ما عليك اسم ورايد شعر. بيض الله وجهك على هالنص. الله يطول عمرك. النص مفعم بالروح الوطنية بالشاعرية، أبيات جميلة. هنا يطيب الشعر برموز البلد، ناخذ ونعطي والنوايا صافية، ما أجمل النوايا الصافية. درع الوطن والدين ما يالو جهد، ياط المخاطر ما يهاب القافية. وهنا القافية طبعا المعنى يختلف. المعنى يختلف طبعا. هذا يسمى جناس في اللغة، وجميل توظيف الشيء هذا. تقول يا رايد درع الأمن حلال صعبات العقد، يسهر لجل تهنى العيون الغافية. هل السهر يقابل الهنا؟ السهر يقابل النوم. أنا في رأيي لو قلت يسهر النوم الهني. خلك معي يا أنت، لو قلت يشقى لجل تهنى العيون الغافية نقول الشقى مقابل الهنا، ولو قلت يسهر لجل نوم العيون الغافية إذا استقام المعنى أفضل. بيض الله وجهك ونص رايع. شكرا، الله يعطيك العافية. شكرا للجنة، شكرا للشاعر رايد.